السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ الصحة لاباس؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله جيتكم فيديو جديد. كما كتشوفوا غادي نديروا الحلويات ديال العيد ان شاء الله، واخا ما سخيناش صراحة برمضان، ولكن ما عندنا ما نديرو، خصنا نفرحوا بالعيد ونفرحوا عائلاتنا. هنا ان شاء الله غندير معكم واحد ديك حلوة ديال ريشبوند كتعجب راجلي بزاف. كما كتشوفوا هنايا درت 3 البيضات، ودرت واحد كاس ديال سنيده، وزدت عليهم واحد ساشيه ديال الفاني وقشره ديال البرتقال اولا ديال الحامض اللي عندكم. انا عندي ديال الليمون درتها. غادي نحاول نخلط داك البيض مع السكر سنيده حتى تذوب ليا سنيده ان شاء الله، وغادي نبدا نزيد الزيت ونخلط. صراحه هاد الحلوه هادي ديال هاد ريشبوند هادي ديال الكوك انا ما كتعجبنيش، ولكن غادي نصايب، ضروري غادي نصايب معكم. غادي نقسم العجينه على جوج، وغادي نصايب واحد الشكل اخر اللي كيعجبني بزاف، حيت انا ما تناكلش الكوك. المهم هنا غادي نبدا نضيف في الدقيق شويه بشويه، وانا كنجمع العجينه ضروري ضروري نخليوها هكا شويه رطبه. وهنايا غادي ندير خماره ونص، تقريبا خماره ونص، يعني ما غاديش ندير 2 خمارات كاملين. انا درت ساشيه وحده، وهنا درت منها غير النص ديالها. وغادي نحاول كما قلت لكم نجمع العجينه ما تقصحوهاش، خليو العجينه شويه تكون رطبه، يعني تحسوا بها بحال كتلصق لكم شويه في يديكم هكاك، باش كتجي ديك ريشبون زوينه، كيجي القوام ديالها يعني كتجي رطبه. المهم ان شاء الله غادي نعجن هاد العجينه هادي، غادي نجمعها وغادي نقسمها على جوج قبل ما يعني قبل ما نكمل ديك الكميه ديال الدقيق اللي عندي غادي نقسمها. صافي دابا غادي ناخذ العجينه ديالي غادي نقسمها، حيت كما قلت لكم غادي نخرج منها 2 كيلات. هنايا قسمت العجينه وغادي نبدا نزيد الدقيق هنايا حتى يعني يكون عندي القوام اللي بغيت. هانتوما كيف كتجي العجينه، راه كتجي رطبه كما قلت لكم، كنخليها شويه كتلصق في يديا. وهنايا داك النص الاخر اللي حيدت منها غادي نزيد ليه الكاكاو، وهنايا كنبدا نزيد الكاكاو شويه بشويه وانا كنجمع. يعني هنا كاع ما غادي نحتاج مازال الدقيق، انا زدت ليها غير الكاكاو، يعني ما بقيتش زدت الدقيق نهائيا. كما كتشوفوا يعني كنزيد شويه بشويه وانا كنعجن ديك العجينه باش تجمع ليا. كما كتشوفوا راه باقا كتلصق في يديا. صراحه هاد الحلوه كتجي زوينه وكتجي هشيشه كتذوب في الفم. كنتمنى تجربوها وتردوا عليا الخبار. يعني مقاديرها متوفرين في كل بيت، يعني مقادير بساط ماشي شي حاجه. وبالنسبه لهكا يعني تصايبيها لدارك تصايبيها لضيافك، صراحه كتجي زوينه وكتحمر لك وجهك. صافي هنايا خديت العجينه بديت يعني كنديرها على شكل كويرات. القياس اللي درت انايا المهم قياسها حاولت نديرها شويه ما تكونش كبيره، ما كتعجبنيش ديك الحلوه اللي كتكون كبيره. المهم غادي نقادها في الطاوه ونرجع معكم. هنا كانت جات عندي بنت لوسي، قالت لي واش نتعاون معاك، قلت لها يلا جي تعاوني معايا. صافي بدات حتى هي كتعاوني. المهم كما قلت لكم بالنسبه للعجينه، راه كتشوفوا راه كتلصق شويه في اليد، ولكن بلا ما تخلعكم، يعني راه باش تجيكم الحلوه رطبه خليو العجينه شويه تكون يعني هكا كتلصق. صافي كما قلت لكم غادي نكمل الكميه اللي عندي وغادي ندخلها الفران طيب، ونشعل عليها الفران غير من التحت حتى طيب، ونعاود نشعل من الفوق باش تحمر. وهنايا غنصايب معكم واحد الكيكه ديال الليمون كتجي زوينه بزاف. هنا عندي 3 البيضات، قشره ديال الحامض، معلقه صغيره، كاس ديال سنيده، وواحد الساشي ديال الفاني. وغادي نزيد عليهم واحد الكاس ديال الحليب ديال العنبه، واحد شويه ديال الماء يعني غير ما من الروبيني. وهنايا زدت واحد الكاس تقريبا ما عامرش بزاف ديال الزيت. وغادي نبدا نزيد في الدقيق شويه بشويه وانا كنخلط. وغادي ندير معاهم 2 خمارات، 2 خمارات حمرين ديال 8 غرام. هنا غنبدا نزيد في الدقيق حتى يولي عندي الخليط، يعني ملي نكون كنخلط هكا كنهز بالفوي كنشكل ديك رقم 8، يعني الا بان ليا هكا من الفوق يعني ما هبطش راه الكيكه واجده، الا بان ليا هبط راه غادي نزيد الدقيق. هنايا خويت الخليط في هذا المول وخديت هاد
العود ديال الشواء، يعني درت ديك الطريقة باش الكيكة كتجيكم منفوخة مقادة، وغادي نشيل عليها من التحت وندخلها حتى طيب وعاد نشيل عليها من الفوق باش تحمر. هنايا من بعد ما طيبت الحلوى خرجتها من الفران. هانتوما كيف كتجي، يعني هادي ما كتبغيش تحمر بزاف، يعني غير شويه وكنخرجها. شعلت عليها الفران غير شويه وكنخرجها. هنايا غادي ناخد الكوفيتير هذيك باش غادي نصايب، يعني باش غنصايب ديك ريش بومب. هنا عندي نص كاس ديال ماء الزهر، وعندي كوفيتير سخنته فوق البوطه. ايوا صافي وجبته كندوز فيه ديك الحلوى وكنحطها في الكوك. صراحه هادي غادي تعجب، كما قلت لكم اللي كياكلوا الكوك ما سبحان الله العظيم ما تعجبنيش، كنبغي نذوقها ولكن ما عنديش مع الكوك. المهم غادي نبدا. المهم كنت كنمونطي معكم في هذا الفيديو، خلعني التليفون غادي تسمعوا الصوت. المهم ما حيدتوش، خليته ما فيا ما يقطع. كنت كنمونطي معكم في امان الله حتى سمعت التليفون خاصو الشارج وخلاني نقز من بلاصتي. المهم كما كتشوفوا راه غادي نفندها في الكوك، يعني غنكمل هادي وغادي نرجع ندير نفس الطريقه لهادي غير هي بشكلاط فيرميسيل وبالشكلاط. ان شاء الله غندوز معكم باش ندوبو الشكلاط. هنايا خديت شكلاط كالا، هي اللي كنستعمل بزاف. خديت كالا ذوبتها، وهنا عندي الفيرميسيل. عندي ديك الفيرميسيل الرقيقه ماشي ديك الغليظه. المهم كنبدا ندير الحلوى ديالي في الشكلاط وكنفندها في ديك الفيرميسيل. غنبقى على هاد الطريقه حتى نكملها ان شاء الله ونرجع معكم. انا صراحه كتعجبني هادي لحقاش انا كنحماق على شي حاجه سميتها الشكلاط، يعني اللي بحالي غادي تعجبو هادي ديال الشكلاط. ايوا نتوما واش وجدتوا شي حلوه ديال العيد، شي حاجه درت شريتو شي كسوه؟ قولوا لي في التعاليق شنو وجدتوا في هذا العيد. المهم هنايا فاش طيبت الكيكه ديالي غادي نقلبها هنايا. هانتوما كيف كتشوفوا الكيكه كتجي رطبه صراحه، كتجي يعني كتجي شيشه كما كتشوفوا. هانتوما ان شاء الله غادي ندوز نصايب معكم الكريمه ديال الحامض. هنا عندي كاس ديال العنبه ديال الحليب، ونص كاس ديال عنبه ديال عصير الحامض، وهنا عندي 2 المعالق ديال سنيده، ومعلقه كبيره ديال المايزينا، واحد شويه ديال لاغوم ديال الليمون اولا النكهه ديال الليمون. انا سخنت الكريمه فوق البوطه حتى عقدت شويه وخديتها وخويتها فوق الكيك. نخلي الكيك حتى يبرد شويه، عاد غنبدا نزين. في التزيين درت هنايا دواور هكا ديال الحامض، شرائح الحامض، وخديت خديت وريقات ديال النعناع اللي غسلتهم وزينت بهم. وعندي هنايا واحد 2 فريزات، يعني التزيين كيبقى على حسابكم نتوما شنو متوفر عندكم. ممكن ديروا غير دواور هكا ديال الليمون او ديال الحامض. وهانتوما الحلوى اللي قديت معكم كتجي على هذا الشكل. صراحه كما قلت لكم كتجي زوينه. انا صراحه عجبتني هذيك ديال الشكلاط، عجبتني كتجي كتذوب في الفم. وهذه هي الكيكه اللي صايبت معكم، خليتها في الثلاجه حتى بردات. غادي نقطعها معكم باش تشوفوا الكريمه كي كتجي من الداخل. جربوا هذا الكيك هذا اولا هذه الكريمه هذه، صراحه زوينه بزاف، فيها مزيج ما بين الليمون الحامض والنكهه ديال البرتقال، صراحه جاو مواتين. وهنا كيف كتشوفوا الحلوى اللي صايبت معكم. انا ديك ديال الشوكولاته صراحه عجبتني بزاف وعجبت حتى مالين الدار، يعني كتجي شيشه. كنتمنى الفيديو ديال اليوم من الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم ما تنسوش تخليو لي تعليق ديالكم اسفل الفيديو. وما نساش اول مره كيشوف القناه ديالي يدخل يجيب واحد الدويره خفيفه ظريفه في القناه، وإلا عجباتو تابونا في القناه وفعل زر الجرس باش يوصلك ديما الجديد. وما كرهتش تبارطاجيو القناه ديالي مع الاصدقاء والاحباب في مواقع التواصل الاجتماعي. وشكرا للناس اللي كيدعموني وحتى اللي ما كيدعمونيش، والناس اللي كيخليو تعاليق شكرا لكم بزاف. راني كنقرا كاع التعاليق ديالكم الزوينه، كنشكركم من القلب وشكرا لكم بزاف. الله يسهل عليكم، الله يرزق كل واحد ما كيتمنى في هاد العواشر ان شاء الله. كنتمنى لكم الخير، وكنتمنى لاي واحد يعني يلا بدا في القناه، يعني راه القناه راه صعيبه بزاف.
لي كما كنت كنقول حتى انايا فاش كنت كنشوف الناس هكا كيصوروا لي فيديو كيلوحوهم، كنقول راه داكشي ساهل ماهل. ولكن نهار دخلت للقناة، يعني القناة فيها الخدمة بزاف، علاش انا كنطلع لكم في لي فيديو، كنطلع لكم ما كنحطش لي فيديو، ماشي ما كنصورش، كنصور التليفون ديالي عامر بالفيديوهات، ولكن كيصعب عليا المونتاج صعيب بزاف وكياخد من وقتك اكتر من القياس. المهم طولت عليكم، كنتمنى لكم عيد مبارك سعيد، تعيدوا تعاودوا ان شاء الله باش ما تمنيتوا. ما عرفتش ان شاء الله واش غادي نحط شي فيديو من هنا مازال العيد ولا ولا غنغبر عليكم عاوتاني. المهم كنتمنى لكم كل خير، واللي كيتمنى شي حاجه الله يحققها عليه والله يسهل عليه ويسهل على جميع امه محمد. السلام عليكم.